هذا المدفع من تصنيع شركة السويك ووركس، صنع سنة 1910، طوله 7 متر، وزنه 8520 كيلوغرام، 8 طن، عيار 76 ملي. وجد في سفينة حربية بريطانية غارقة قبالة سواحل مدينة دير البلح، تم إغراقها على يد المجاهدين الفلسطينيين والجيش العثماني في الحرب العالمية الأولى. تم استخراج هذا المدفع أيضا على يد المجاهدين الفلسطينيين قبل عدة أعوام من الضفادع البشرية في بحر مدينة دير البلح. وهي المدفع الشاهد على صمود مدينة غزة وقطاع غزة ومدينة دير البلح. هذا المدفع أكبر من عمري، أكبر من عمر سيدي. بلفور وين بلفور يشوف مدافعه. المدفع مباشرة موجود جنب ميدان الشهداء، زي ما حكينا سابقا، في كل مدينة، في كل قرية، في كل مخيم بتلاقي ميدان مكتوب عليه ميدان الشهداء، لأنه في كل مكان في قطاع غزة يوجد الأكرم منا جميعا، الشهداء عليهم رحمة الله سبحانه وتعالى. إذا كان لك أحد الأقارب من الشهداء اكتب اسمه في التعليق حتى الناس تترحم عليه. رحمة الله على الشهداء. فإن الأمل ذاته موجع حين لا يتبقى سوى دير البلح. ليش سموا دير البلح دير البلح؟ أنا أهل البلح. إيه؟ لا أهل البلح. أهل البلح والرطب والنخل وحبيبي. حبيبي. طب سؤال أصعب، ليش سموا هذا الشارع شارع البركة؟ لأنه كانت في بركة مية قبل، الواحد لما بيجي بكف بركة المية اللي جوا الكفة فسموه البركة. أما أنت الله فهمتوا شيء؟ فهمت شيء؟ لأنه هنا بقولوا كان في بركة لقدام جمع فيها مياه الأمطار، صح؟ كلها في البركة. صارت بركة. هل قد فيش بركة؟ الحين فيش بركة. شربوها أهل الدير. هذا الشارع هيك بودع البركة، وهنا احنا في دير البلح. نكمل ونشوف قبل ما يناموا بدري. انتوا عارفين الجماعة بيناموا بسرعة. في كل مكان في البلد، في أي مدينة، في أي مخيم، الناس بتتيمن بالقدس العاصمة. للأمانة شغل رائع جدا و3D. كل التحية للي مشرف على هذا العمل والمنفذ من الفنانين. القدس لنا. تحية للقدس وضواحيها. بدي اتغدى كمان. مرة 3 أيام وبعدين بتروح. وردي واحنا بدنا نقع مع اهل الكرم. ولا كلام فاضي. انت من وين؟ أنا من السويس. من اي قبيلة؟ من السويس. سوارحة؟ سواركة. سواركة، قبيلة السواركة. أحلى تحية، ونحيي كمان الترابين والملاحاء والرملات والملاحة والحناجرة وكل القبائل. عراسنا من فوق والله. وين العريس؟ تعال اطلع والله غير تنزل. العريس من دير البلح، اوبا، والعروس من رفح. حزام ناري عاملين. احنا الان في شارع صلاح الدين، وبالمناسبه هذا الشارع هو اطول شارع في الوطن العربي، بيجي من فوق من شمال من سوريا، بيضلوا ماشي لكل دول الوطن العربي على ساحل البحر المتوسط لعند لما يصل منطقه المغرب او دوله المغرب. هذا شارع صلاح الدين. هنا مدخل مدينه دير البلح اللي بتقع في منتصف قطاع غزه، مدينه دير البلح. وهيك المنطقة أبو العجين، وبرضه كمان تابعة لمنطقة دير البلح. خلينا نروح نكمل ونشوف. طبعا دير البلح من أكثر المناطق في قطاع غزة فيها آثار. نروح. هذا مسجد الحاج محمد أبو سليم، مسجد قديم جدا، بحكي 1951 تم بناء هذا المسجد. أول ما تدخله بتشعر بأنه أنت رجعت أكثر من 60 سنة أو 70 سنة لورا. ما شاء الله، المعمار والشكل والهندسة، القواس. هذا دير الخضر الأثري. الخضر عليه السلام أقام في هذا المكان كما يقال، ومن بعده صار في مقام للخضر. طبعا كلكم بتعرفوه اللي قصته الشهيرة مع سيدنا موسى في سورة الكهف. فأقام هان في هذا المكان، وأصبح لحتى الآن هذا مقام للخضر. في الوقت الحالي هو مكان للأطفال، ثقافي تعليمي لأطفال المنطقة، بيجوا هنا بيقرأوا. مركز ثقافي، مركز فكري أصبح للأطفال. مصطفى، ايش اسمك؟ بيان عاجل. ايش اسمك؟ ليان. الله يخلي لك اياهم يا رب. صحة يا معلم، صحة ما شاء الله تبارك الله. دير البلح، وطبعا مدينة دير البلح بتطل مباشرة على بحر غزة.
هذا البحر الأبيض المتوسط. وإلى هنا نصل إلى نهاية هذه الحلقة من برنامج في الميدان دير البلح. ننهيها بشكل لا ننهيها بلدي، ونقول بدنا نشوف أسماء العائلات، أسماء المواقف الجميلة، أشياء حدثت معك وأنت في مدينة دير البلح. وأهل دير البلح بيناموش بدري، وإذا ناموا بدري بكون عندهم شغل يكدوا ويجتهدوا. إلى اللقاء.